السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشوفوا لو troisième type ديال لي زينيبيتور هو لي زينيبيتور ميكست كما تشوفوا معايا. في الفيديو اللي قبل شفنا كومبيتيتيف اي نون كومبيتيتيف، دابا غنشوفوا لو troisième. سي تري بيان كوم ديفينيسيون او تذكير ان هادشي درتو قبل. المهم باختصار لينيبيتور في لينيبيسيون ميكست، لينيبيتور تيتفيكسا ليا على لونزيم بوحدو وعلى انزيم سبسترا على كومبلكس انزيم سبسترا avec des affinités différentes. يعني الطريقة باش يلصق مع او او لا ماشي الطريقة، يعني القوة باش يلصق مع او ماشي هي القوة اللي تلصق مع او اس ولا العكس، تكون كل وحدة فيهم كبيرة وحدة صغيرة ولا الاخرى صغيرة وحدة كبيرة. سي تري بيان كما تشوفوا في الشكل ديالي، ها هو لو كومبلكس انزيم سبسترا ديجا لاصق السبسترا مع لونزيم، يعني الانهبيتور غيجي يلصق ولكن ما عرفناش واش يلصق مزيان ولا لا كما تجي تشوف. ولا في الحالة الثانية يعني فاش يكون لونزيم اللي بوحدو ليبر ما لاصقش مع السبسترا، تيجي لونزيم وتيلصق وما عرفناش واش غيلصق مزيان ولا لا. يعني تقدر هنا يكون تيلصق مزيان وهنا لا، ولا العكس يعني يلصق مزيان وهنا لا. سي تري بيان. دونك هادي تتسمى تعطيني لي زينيبيسيون ميكس انهبيتور ميكس، هذا هو لو تيب ديالو. دونك ندخلو في لي ريلاسيون ديالنا باش نجبدو لا فيتيس ديال هاد لو تيب ديال الانهبيتور. المهم انهبيسيون ميكس تخصني لا غولاسيون ديالي العاديه اللي هي انزيم بلس سبسترات كومبلكس او اس انزيم بلس برودوي، هادي عارفينها. هادي تعطيني كا ام، ها هي لا كونستون دو ديسوسياسيون ديال لو كومبلكس انزيم سبسترا. لا رياكسيون الثانيه اللي هي انزيم بلس انهبيتور تعطيني او اي، يعني قلت لكم كو الانهبيتور يلصق على او بوحدو على او اس، دونك سي تري بيان. هادي تعطيني كا اي، باردون، هادي تعطيني كا اي اللي هي انزيم انهبيتور يعني اي زيرو كونسونطراسيون انيسيال d'inhibiteur على او اي. سي تري بيان. troisième réaction يعني فاش يكون ديجا او اس لاصق مع كومبلكس سبسترا لاصق مع لونزيم، تيجي لونزيم الانهبيتور تيلصق حتى هو تعطيني كومبلكس او اس، هادي بتعطيني اش حيت لافينيتي ديفيرونت بتعطيني كا بريم اي. هذا كنت نساوها الا درتوش كا بريم اي بتغلطوا، دونك كا بريم اي عقلوا عليها. Donc ES بطبيعة الحال بلس I زيرو دونك ES. سي تري بيان، هادو عرفناهم باش في الفيديو اللي قبل. لا رياكسيون الرابعة اللي هي ماشي رياكسيون، هي إيكواسيون، تسمى إيكواسيون دو كونسيرفاسيون. تبدو تنعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها، دابا نوريكم كيفاش. هي آخر حاجة اللي تنقلبو عليها لا فيتاس. سي تري بيان، لا فيتاس نحسبوها ككاتاليتيك في ES، ES هي اللي تنقلبو عليها حنا باش نعوضوها بقيم معروفين بحال لونزيم سبسترا كا اي كا ام اتسيتيرا. دونك لا رياكسيون الاولى كما عرفنا تعطيني كا ام، كا ام نجبد منها او. سي تري بيان اللي هي او نجبدها ديال هادشي كا ام تضرب في او اس على اس زيرو تاع لتحت، هي الماط تحويلات. المهم لا رياكسيون الثانيه تعطيني كا اي، كا اي غنجبد منها او اي. سي تري بيان او اي تنديها بلاصه كا اي تتولي كا اي لتحت، ها هي او فوا اي زيرو. او ديجا حسبت انا القيمه ديالها، ها هي غنعوضها بداكشي، ها هي او اي ايكال او نعوض القيمه ديالها كا ام اس زيرو على او اس فوا او اس فوا اي زيرو كا اي. سي تري بيان تلنا مفهوم. لا رياكسيون الثالثه تعطيني كا بريم اي، كما تشوفوا معايا باردون كا بريم اي، ها هي كا بريم اي او اس اي زيرو على او اس اي. غنجبد انايا من هادي او اس اي هنا نقلبها ندير بلاصه كا بريم اي تولي كا بريم اي اللي لتحت على اي زيرو على كا بريم اي في او اس اي. سي تري بيان. دونك انا لقيت القيمه ديال كل واحد، غنجيو نعوضهم في ليكواسيون 4، ليكواسيون دو كونسيرفاسيون. او نعوضها بالقيمه ديالها، او اس اي علاش نقلبو، او اي نعوضها بالقيمه ديالها، او اس اي نعوضها بالقيمه ديالها. كيما تشوفوا معايا ها هي لا رياكسيون ديالي، كل حاجه عوضتها بلاصتها. كيما نشوفوا كلهم فيهم او اس، كلهم او اس او اس كلهم. دونك غادي نعمل بهاد او اس هادي، ها هي او زيرو بطبيعة الحال ديالي هادي ايكال او اس فوا هادشي كامل، يعني او اس فوا كا ام اس زيرو او اس ان ديال هادي. المهم يتعمل تعرفوها ساهل. اش غندير؟ غنجبد او اس، او اس تنخليها بلاصتها وتنطيح هادشي اللي بين قوسين على اس زيرو، تنطيحو. هاي كما تشوفوا او اس كونسنتراسيون دونزيم انيسيال ولا توتال على هادشي هذا. سي تري بيان. دونك غندوز الكاتريام ايكواسيون ديال الفيتيس،
دونك لا فيتيس ايكال ك بلس 2 هاد ك بلس 2 كاين اللي يكتبها ك 2 كاين اللي يكتبها ك كاتاليتيك ك سي ا تي يعني ك كاتاليتيك. المهم هادو كيتسمي ديالها فوا او اس. انا او اس جبتها دونك نعوضها بالقيمه ديالها. او اس هي هادي كامله اللي هي او زيرو على هادشي كامل، دونك انا نعوضها بالقيمه ديالها ك بلس 2 او زيرو على هادشي كامل هذا. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك كيما شفنا لا فيتيس ديالنا حنا جبدناها سي تري بيان. حنا عارفين كنا الفوق اللي هو ك بلس 2 او زيرو هادي كنت قلتها وتنقولها كاع في الفيديو كتساوي ليا في ماكس سي كونستانت ايكال في ماكس. دونك لا فيتيس كي بتولي في الفوق يولي فيه في ماكس ايكال في ماكس. حتى راه قلت لكم بشحال تتساوي. لتحت اش درت؟ لتحت عملت كيما تشوفوا معايا عندي كا ام اس زيرو وانا بلس كا ام اس زيرو، دونك عملت كا ام اس زيرو سي تري بيان. هاد ان بلس اي زيرو كا اي بريم ما عندي ما ندير بها هي حطيتهم وعملت كا ام اس زيرو اللي هي في ان بلس اي زيرو على كي. سي تري بيان فاهمين. اش غندير؟ غادي نعتبر كو ان كا اي ايكال كا بريم اي ايكواسيون ليميتور يعني نفس لافينيتي. الا اعتبرنا هاد القضيه جبيترا لا فيتيس طبيعي الحال غنقسم الفوق والتحت على كانت عندي هنا ان بلس اي زيرو على كا بريم اي يعني خصني نتخلص منها. دونك غنقسم غنعتبر كو كا اي ايكال كا بريم اي وغنقسم الفوق والتحت على ان بلس اي زيرو على كا بريم اي. الفوق والتحت بطبيعة الحال في ماكس غنقسم على ان بلس كا بريم اي والتحت الا قسمتو هاد لتحت هاد اللي الا قسمتو تاو على ان بلس كا بريم اي غطير ليا هادي ان بلس كا بريم اي اللي عطيني واحد وواحد لا ضربتي في كا ام اس زيرو يبقى هي كا ام اس زيرو و ان بلس زيرو على كا بريم اي لا اختزلتيهم تبقى ان اللي هي بتساوي لك ان بلس كا ام على اس زيرو يعني لتحت بيولي ان بلس كا ام على اس زيرو والفوق تيتبدل الفوق ولا القسم. دونك هاد لينيويتور ميكس تينقص لك في ماكس لا فيتيس ماكسيموم. دونك نرسم انا الدوبل انفيرس ديريكت حتى لا كوربا تكون بحال نون كومبيتيتيف. طبيعة الحال هادي ليكواسيون ديال لينيبيتور نون كومبيتيتيف وهادي ليكواسيون لينيبيتور ميكس. سي تري بيان. دونك نشد انا الميكس وغنقلبها ونقلب عندي لها ان سور في. فاش ندير لها ان سور في كلشي تيتقلب شي تيجي المهم الفوق تيتحط هو ولكن لتحت تيتقلب وحسب داكشي واختصرو تخرج لك بحال هكا ساهله تخرج لك بحال هكا. ورسمو دابا الدوبل انفيرس ديالنا كيما تشوفوا معايا الدوبل انفيرس ها كيما تشوفوا معايا لينيبيتور او سبسترا بلس لينيبيتور كي تشوفوا لا فيتيس تنقص هاي في ماكس نقصات وهنا ليميتور سول مي سبسترا سول يعني ما كاينش انيبيتور. ما تكونوا فهمتوا. طيب الحال هنا كيعطيني هذا اللي هو موان ان سور لا كا ام ان بلس اي زيرو كا بريم اي لا. المهم اعتبرنا كو كا اي تساوي كا بريم اي فراه هادشي بيساوي ليا ان يعني بتبقى لك موان ان على كا ام هنا موان ان على كا ام وهنايا موان ان على كا ام اللي بتبقى علاش حيت كا بريم اي راه ايكالا كا بريم كا اي يعني ايكالا ان. دونك كلهم موان ان كا ام يعني تطيح في اللي سميتو في النون اي نون كومبيتيتيف. سي تري بيان سي كا اي ايكالا كا بريم اي. دونك تلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله واللي غنشوفو فيه لينيبيتور انكومبيتيف اللي هو اخر تيب. السلام عليكم.